السلام عليكم، شوف معايا هنا. بالنسبة للناس اللي كتبغي تريقل ال vis ديال الكربيراتور، تيقولوا دير دوره ونص، لا دير دوره جوج دورات، دير جوج دورات ونص. الطريقة راه غلط، ما يمكنش دير دوره على اي موتور. الطريقة الصحيحة باش تريقل ال vis ديال الكربيراتور باش الموتور تيكون داك الشيء متوازن، ما يكونش البرد اكثر من l'essence وما يكونش l'essence اكثر من البرد. اولا، ثانيا، غادي كنجيو لهنا، باغي تريقل هاد الكربيراتور ديالك، غنجيو لهنايا لهاد ال vis ديال ال ralenti اللي كيبان لكم هذا، كنزيدو في ال ralenti ديالو، كنديرو واحد جوج دورات، كنزيدو واحد جوج دورات، من بعد كنديماريو الموتور، كنجيو عاوتاني لل vis l'air هذا وكنبدا ندور، كنبدا نرخف. ما حد الموتور تيكسيري وانا كنرخف ال vis l'air، الموتور تيكسيري وانا كنرخف ال vis l'air، باش نشوف الموتور وقف على l'accélérateur، مابقاش يكسيري، كنوقف في ديك البلاصه. من بعدها كنمشي نريقل ال vis ديال ال ralenti ديالي بهاد الطريقه. تبع معايا. دابا غنجيو لهنايا، هذا ال vis ديال ال ralenti غادي نديرو له واحد جوج دورات وغادي نديماريو الموتور بهاد الطريقة هادي. كنقبطو الطورنوفيس، كندير له واحد جوج دورات ولا دوره ونص، المهم القياس اللي بغينا حنا باش الموتور يبقى هاد ال ralenti ديالو. كنديماريو الموتور ديالنا. من بعدها كنجيو لهنايا ال vis ديال l'air هذا اللي كيبان لكم هنايا. دابا كنجي لهنا، من بعد ما دورنا ال vis ديال ال ralenti كنجي لل vis l'air، كيبان لكم ها هو الموتور دابا en marche. ما حدي كنرخف ال vis l'air، الموتور كيزيد يكسيري. الا كتسمعوا دابا، ما حدي كنرخف ال vis l'air، الموتور شنو كيدير؟ الموتور تيبدا يكسيري. باش نشوف الموتور وقف مبقاش يكسيري، نحبس، كنجي عاوتاني لهنايا ال vis ديال ال ralenti، كنريقل ال ralenti ديالي باش الموتور يبقى يحسب دقه دقه ورد عليا الخبر. هذه هي الطريقة الصحيحة باش غتريقل ال vis ديال الكربيراتور ديالك. هذه هي الطريقة الصحيحة باش غتريقل الكربيراتور ديالك اللي كان عندك المشكل. طريقه 100%، اللي كذاب. طبق هذه العملية على الموتور ديالك ورجع وتفكرني.